السلام عليكم. كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. دونك نظرا للظروف الحاليه اللي حتمت علينا اننا ندوزو لا فورماسيون ا ديستونس، دونك غادي نحاولوا اننا نبقاو نديرو دي فيديو اللي فيهم لي كور. بالنسبه لي كيسيون ولا الا كاين شي استفسار ولا الا كاين شي واحد ما فهم شي حاجه وقرا مازال غادي نكريو واحد الجروب في الواتساب. دونك اللي بغى يسول شي حاجه ولا ما فهمش يقدر يسولنا في داك الجروب. دونك كيف ما شفنا اخر مره شفنا لو كالكول ديال جيزمون، دونك غادي نحاولوا اننا نبداو الكالكول ديال جيزمون ا زيرو. دونك كيف ما شفنا بان الا بغيت ندير ان كالكول ديال جيزمون دونك ضروري خصني نكون كنعرف هاد لي ديفينيسيون اللي هما لو نور لامبير مع لا ديفينيسيون ديال لو جيزمون. Donc, allez chauffer le nord lambert. Donc, c'est la direction du méridien géographique au centre de la zone lombaire. C'est aussi la direction de l'axe des Y sur les plans et les cartes. Donc, شنو كاين لي هادشي؟ دونك إلا رجعنا لديك الوثيقة اللي كنت عطيتكم أنايا ديال لي زون دو ماروك. دونك شفنا بأن d'après واحد لا بروجيكسيون كارتوغرافيك اللي عندنا في المغرب اللي هي اون بروجيكسيون كوني كونفور دو لامبير. دونك عطاتنا هنا لا بروجيكسيون ديال الماروك لي ليميت ديال الماروك، عطاتني لا بروجيكسيون ديال لي ميريديان، عطاتني لا بروجيكسيون ديال لي باراليل. دونك اللي كيهمني انا من هاد لا بروجيكسيون هو لو ميريديان سنترال، دونك لو ميريديان اللي دايز تقريبا في لو سونتر ديال الماروك. دونك هاد لو ميريديان سنترال هو اللي كنعتبروه حنايا هو لو نور لامبير. دونك هاد الميريديان سنترال هو لو نور لامبير. الا رجعنا لداك التقسيم ديال لي 4 زون ديال الماروك لقينا بان هاد لي 4 زون عندهم لو ميم اكس ديال لي زيكغيك اللي هو ديما لو ميريديان سنترال. لاكس ديال لي زيكس هو اللي كيتبدل من زون لزون. دونك كيولي ليا بان هاد لو ميريديان سنترال راه هو في نفس الوقت لاكس ديال لي زيكغيك، وبالتالي حنا في لي بلون ما كنلقاوش لو ميريديان ولكن كنلقاو لي زاكس، كنلقى لاكس ديال لي زيكس مع لاكس ديال لي زيكغيك. دونك في لي بلون اولا في لي كارت الا بغيت نعرف لا ديريكسيون ديال لو نور لامبير ديالي، هاديك لا ديريكسيون ديال لو نور لامبير ديالي راه هي لا ديريكسيون ديال لاكس ديال لي زيكغيك اللي عندي انا في لو بلون ديالي في لو سونس بوزيتيف. حيت ديما لو نور كيكون اورينتي، كتكون عنده واحد لورينتاسيون واحد الاتجاه، وبالتالي هاد لورينتاسيون ديما كتمشي بالنسبه لو ميريديان كيمشي في الاتجاه ديال لو نور، وبالنسبه للاكس ديال لي زيكغيك كيمشي في لو سونس بوزيتيف. دونك هذا هو لو نور لامبير مع لا ديريكسيون ديالو اولا لو سونس ديالو. دابا غادي نجيو لو جيزمون. دونك le gisement comme définition, c'est l'angle que forme une direction avec le nord lambert compté dans le sens de la marche des aiguilles d'une montre. Donc le gisement ما هو إلا واحد الزاوية اللي كتحصر ليا واحد لا ديريكسيون مع لو نور لامبير، أو لا واحد الزاوية ما بين لو نور لامبير وما بين اون ديريكسيون دوني في لو سونس اورا، يعني في الاتجاه ديال عقارب الساعة. إلا جينا خدينا هاد ليكزومبل اللي عندي هنايا، دونك عندي واحد لا ديريكسيون ديال لو نور لامبير كيف ما قلنا ديما تيكون اورينتي، وعندي اون ديريكسيون لا ديريكسيون حتى هي كتكون اورينتي. دونك راه اعتبرنا بان لا ديريكسيون من هاد لو بوين فير هاد لو سونس هذا. دونك لو جيزمون ديما كيمشي من لو نور الاتجاه ديال لا ديريكسيون ديالي في الاتجاه ديال عقارب الساعة. دونك باش نسهل على راسي انا الخدمه ولا باش نمثلو بسهوله، كنجي كنحط السيلو ديالي في لو نور لامبير وكنمشي في الاتجاه ديال عقارب الساعه حتى كنتوشي لا ديريكسيون اللي بغيت انايا. دونك هاد لونغل هادي هي اللي كنسميها لو جيزمون ديال هاد لا ديريكسيون، حيت قلنا راه الجيزمون ديال ديريكسيون. دونك هذا بالنسبه للجيزمون ديال ديريكسيون. ناخذ مثلا اكزومبل اخر.